السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هناخد مع بعض الشابتر الرابع بعنوان السنورنج والابستراكتيف سليب ابنيا. يعني ايه سنورنج؟ يعني واحد بيشخر. تمام. طيب بيعمل صوت وهو نايم. ماشي. طيب هي دي مرض ولا عادي؟ لا ده مرض، يعني بيبقى سيمتومز الحاجة abnormal، مش طبيعي يعني. تمام. فالسنورنج يا شباب بيبقى حاجة مش طبيعية. تمام. طيب يحصل ازاي؟ ايه اللي بيخلي فيه سنورنج اصلا؟ الطبيعي بتاعنا ان مثلا الاير باسج اهو، تمام، بيدخل من النوز، الهواء بينزل عادي عادي، الاكسجين بيبقى بينزل، مفيش اي حاجه. بيبقى في نيجاتيف بريشر. لما بيدخل بيحصل انسبيريشن بيبقى فيه نيجاتيف بريشر. النيجاتيف بريشر دي بيحاول ان الفارنكس يعمل حاجه اسمها تونيك اكتيفيتي. التونيك اكتيفيتي دي ان هو بيكولابس ساعه ما بينسبيريشن وبيدايليت ساعه الاكسبيريشن عشان يحافظ على اليومن بتاعته. بس هو يعني ده بيوضح لك ان هو في النورمال كده عشان بيحافظ على اليومن انتكت. طيب لما بيبقى في النورمال بيبقى الانسبيريشن بيدخل عادي، بيحصل اكسجين عادي، ولا اي حاجه بتحصل. تمام. طيب لما بيبقى بقى في حاجه بتسد المجرى ده. تمام. يعني مثلا في ادينويد مثلا سداه، في تونسل كبيره سداه، فالادينويد مثلا كبرت فسدت الهواء. المفروض انا عايزه ادخل نفس كميه الهواء عشان الجسم ياخد كفايته. ماشي. فانا بحاول فالهواء اللي بيدخل قليل لان المجرى او الباسج حصل فيه ناروينج. تمام. فهروح مدخله كميه قليله بس اسرع دخولهم. فانا بسرع في كليفت بالت. الكليفت بالت ده بين الاورال كافيتي والنيزل كافيتي والاورال كافيتي. تمام. وانا بسرع الهواء ده هيهز الايه، الكليفت بالت، وهيهز الطنق ويعمل حاجه اسمها فايبريشن. ده اللي بيعمل السنورنج يا شباب، ده اللي بيعمل ايه، السنورنج. تمام. طيب في ناس تاني او في حاجه تانية برضو بتوضح، بتقول ان انت لما بيبقى بتنسباير عادي فبرضو هنا بيبقى في نيجاتيف بريشر وهنا بيبقى في نيجاتيف بريشر. النيجاتيف بريشر ده بيعمل كولابس في الايه، في الفارنكس. فلما بيدخل الفارنكس بيعمل طبيعي بيعمل كولابس، يعني بيبقى الفارنكس بيضيق شويه. تمام. فلما يبقى في اوبستراكشن وديورنج الانسبيريشن الاوبستراكشن بيزيد، فده اللي بيعمل فايبريشن. تمام. دي فكره السنورنج. طب ايه الاوبستراكتيف سليب ابنيا؟ هي بتبدا بسنورنج. تمام. وبتنتهي بايه؟ السنورنج ده بيبقى فيه ابنيا بعدها، وبعدين بيأراوزل، يعني بيصحى فجأة كده تاني. يعني ايه؟ يعني السنورنج حصل فيه بيشخر عادي، بس ساعة ما حصل سنورنج بعدها اللي حصل كومبليت اوبستراكشن. السنورنج الطبيعي بيحصل بارشال اوبستراكشن، لكن في الاوبستراكتيف سليب ابنيا حصل كومبليت اوبستراكشن، لاني ابنية يعني اتخنق مرة واحدة، فراح ايه الاكسجين ما بقاش يدخل، فالسي او 2 زاد، فزق حفز البرين، فراح البرين باعت للايه للبيشنت قال له الراوزل، يعني اصحاء، لان ممكن يحصل سادن ديث. تمام. فدي الاوبستراكتيف سليب ابنيا وده السنورنج. انا بعالجهم ازاي؟ بعالج السيمتومز. تمام. لو واحد اوبيس، دايما التخين يا شباب، دايما الاوبيسيتي بتبقى سبب من السنورنج. الاوبيسيتي سبب للسنورنج. لو شفت واحد تخين وقصير يبقى هو كده كده بيسنورنج عادي. تمام. لازم يخس عشان ايه يبطل، يعني ما يبقاش في عنده سنورنج ولا حاجه. الاوبستراكتيف سليب ابني لها كومبليكيشن، بتبقى disturbance بقى في السليب، لان كل شويه بينام يشخر يحصل له ابنيا، يحصل له arousal فيصحى فينام تاني. السايكل هو طول الليل في السايكل دي، فبالتالي يحصل له ريستلس في السليب، مش مرتاح في السليب بتاعه. مش مرتاح في السليب بتاعه، عنده هيدك طول الوقت، عنده ممكن يحصل له نكتورال اورسز. يعني ايه نكتورال اورسز؟ النكتورال اورسز دي بتبقى تبول لا ارادي بالليل. بيقولك ليه؟ لاني هو نايم، ما مش بيصحيه غير الشديد القوي اللي هو الابنية، لكن مش اي حاجه يصحيه، لكن لان هو تعبان من النوم، يعني هو مش عارف، مش قادر ينام، يعني بينام بس نومه مفهوش راحه، فهو من التعب بينام، مش بيصحيه غير الايه، الابنية. فهمتوا؟ فهنا بنوضح ايه بقى. الرسمه دي بتقولك ايه الفرق بين
السنورنج والانسان الطبيعي. بيقول لك ايه هو هنا الاير فلو بيدخل اهو، بيدخل عادي الطبيعي خالص، واليوبيلا بتاعت السوفت بلد، وطبعا التونسلز عاديه. تمام، ده بتدخل عادي. تمام، والسوفت بلد والطنج طبيعي، بيبقى فيه باسج عادي. طيب ده في الاوبن ابر ايه اير واي. طب في الكلوزد الاير واي بقى حصل فيها كلوز مثلا بسبب الادينويد، بسبب التونسل مش عارف ايه، فدخل الاير واي الهواء اللي داخل مش عارف يعدي، فعمل فايبريشن في الايه في اليوفيلا وفي الطنج. فهمتوا؟ ده ملخص. فاحنا هناخد السنورنج والاوبستراكتيف سليب ابنيا، هناخد الادينويد. تمام، دي سبب من اسبابهم او اللي بتعملهم، وهناخد الادينويدكتومي اللي هي ازاي بشيل ادينويد. ان شاء الله ما نطولش. هنا بقى بيقولك ايه، بيقولك ان السنورنج والاوبستراكتيف سليب ابنيا في الطبيعي طبعا احنا قلنا الفارنجيال ماسل عندها تونيك دايليتور اكتيفيتي. تونيك دايليتور اكتيفيتي عشان تكيب اليومن اوف ذا فارنكس بيتنت، يعني بيحصل كونستريكشن وبعدين دايليشن، فبتكيب اليومن بيتنت during الانسبيريشن، يعني بيدخل الهواء during الانسبيريشن فبيحصل كونتراكشن في الفارنكس ودايليتيشن في البرونكس اللي هو اللور ريسبيراتوري تراكت، والابر بيحصل فيه كونتراكشن على عكس الايه الاكسبيريشن. تمام، فده بيعمل بيتنت في الايه بيتنت في الفارنكس. فالتون ده مهم ان انا اتغلب على النيجاتيف بريشر اللي كرييتد بالايه بالانسبيريشن، وبريفنت الكولابس بتاع الفارنكس ديورنج والكولابس بتاع الفارنكس بمنعه ديورنج السليب للمصل. بيحصل لها ايه بيحصل لها هايبوتونيا، التون بتاعها بيقل، فده اللي بيعمل الايه لو هو عنده اوبستراكشن، فده بيعمل الايه اللي هو السنورنج. تمام، طيب خلينا نقول ايه هي السنورنج بقى. هو noisy breathing during sleep، يعني صوت مزعج اثناء النوم. ايه سببه؟ اكيد حاجه ضيقت المسار بتاع الايه بتاع الهواء، زي ما احنا قلنا، زي ايه ناروينج، لا اما في النيزل لا اما في الايه لا اما في الفارنكس، يبقى في الفارنجيال كافيتي او النيزل كافيتي. نيزل كافيتي بايلاترال ايه نيزل اوبستراكشن. طب الفارنجيال كافيتي، فارنجيال كافيتي حاجه ادينويد قفلت الكافيتي ده، او تيومر، او ان البالت اصلا السوفت بالت حصل ريدندنت. يعني ايه ريدندنت؟ يعني مرخرخ. تمام، فهو مش ماسك نفسه، فهو دايما بيتحرك. تمام، lateral pharyngeal wall، يعني حصل هايبرتروفي في الايه في التونسل، او زي ما احنا قلنا الاوبيس بيكون عندهم فات ديبوزيشن، فده بيزود السايز بتاع المصل، ده اللي بيقفل الفارنكس. التانج لارج تانج بيز قفلت الفارنجيال كافيتي. البوستير تانج بوزيشن اللي هم المايكروجنيسيا او ريتروجنيسيا، يعني ايه؟ يعني المندبل رجع لورا. تمام، فدي اسباب السنورنج، لا اما ناروينج في النيزل لا اما ناروينج في الفارنجيال كافيتي. تمام، فدي برضو صور بتوضح لي السنورنج بيحصل ازاي. عندهم ادينويد فيشيس، الناس اللي بيسنورنج عندهم ادينويد فيشيس، وخصوصا في الادينويد يعني بيكون دايما ماوس بريزنج، بيكون ابر الشورت في الابر ليب. تمام، الابر انسايزور بروترودنج، بيكون دايما عندهم اباثيتك لوك. الماندبل بتاعهم ريسيدنج، يعني عنده ريتروجنيسيا راجع لورا. هايبرتروفايد في التونسل، ده بيعمل ستورنج والاوبيسيتي زي ما احنا قلنا. تمام، طيب خلينا بقى نقول الاوبستراكتيف سليب ابنيا، بس لازم نقول كمان ان السنورنج يا شباب بيكون partial obstruction، ده اهم حاجه partial obstruction. تمام، طيب زي ما احنا قلنا النيجاتيف بيكون عنده obstruction بسبب adenoid tonsils، زي ما احنا قلنا ناروينج في الكافيتي، فالنيجاتيف بريشر بيدخل during الانسبيريشن، بيحصل partial collapse الايه ده الاورال فارينكس، فده اللي بيعمل فايبريشن في السوفت بالات واللاترال فارنجيال. تمام، فبيعمل نويز بريزي. تمام طب الاوبستراكتيف سليب ابنيا كومبليت اوبستراكشن، هو زي السنورنج بس بيبدا بسنورنج عادي، بعد كده بيروح لكومبليت اوبستراكشن فيعمل ابنيا. الابنيا دي بتخليه ايه بتخليه يعني التنفس الريسبيريشن سيزيشن، يحصل توقف في الريسبيريشن. لو وقف اكتر من 10 ثواني يحصل sudden death. تمام،
طيب هو نفس سبب السنورنج بالظبط، نارونج في النيزل كافيتي ونارونج في الفارنجيال كافيتي. طبعا زي ما قلنا برضو نفس الباثوجينيسيس، بس زياده ايه، هو بقى في اوبستراكشن، نيجاتيف بريشر بيعمل ديورنج الانسبيريشن بيعمل كولابس في الاورال فارنكس، بيعمل كومبليت كولابس. احنا قلنا فوق بارشل لكن هنا كومبليت، فالريسبيريشن يحصل له سيزيشن، يعني ايه، يتوقف، فيبقى في ابنيه. الابنيه دي بتقلل الاكسجين، بتزود السي او 2، فبيستيميليشن الايه، السي ان اس. تمام، فلما يستيميليشن السي ان اس يأراوزل للبيشن، يصحيه، فيستعيد المصل تون تاني، ويعيد السايكل دي طول ما هو نايم بالليل. تمام. طيب الكلينيكال بيكتشر بتاعت الاوبستراكتيف سليب ابنيا، شايفين ده عنده ايه، اوبستراكتيف سليب ابنيا ازاي، هو نايم على ظهره، فدي هنشوفها في الحاجات الكونفرستيف تريتمنت دلوقتي. تمام، فلازم ينام لاترال بوزيشن. كمان الكلينيكال بيكتشر ديورنج السليب بيسنورنج اهو. تمام. طيب في الاوبستراكتيف سليب ابنيا بقى الفارنكس بتبقى اوبستراكتد خالص. تمام. السنورنج بينتربتد بايه، بالابنيا، السنورنج بينتربتد بالابنيا. فالبيشنت بيصحى يقاوم، طبعا هو بينايم بيقاوم الابنيا دي بحاجه، او بالبريزنج ده بحاجه اسمها موفمنت للشست والابدومن، تلاقي الابدومن والشست بتاعه بيتحركوا طول ما هو نايم، لان عنده ايفورت للريسبيريشن. تمام، دي في الاوبستراكتيف سليب ابنيا. وهو يعني بسبب السايكلز اللي بتحصل طول ما هو نايم ده، بيكون عنده ريستلس ايه، سليب، مش نايم مرتاح، نايت ميرز، كوابيس، بيبقى عنده النكتورال ايروسيس، زي ما احنا قلنا ان النكتورال ايروسيس اللي هو التبول الارادي ده بيحصل لان مش اي حاجه بتصحيه غير الابنيه بس. طيب هو صحي بقى الصبح during الداي، بتلاقي عنده هيدك، هو ما نامش كويس، فبتلاقي عنده صداع، بتلاقي عنده impaired concentration، مش مركز، بتلاقي عنده هايبر سومنلنس، يعني ايه، يعني عايز ينام طول الوقت بسبب الفراجمنتيشن للسليب والفريكوينت ايه اراوزل. تمام. بعد كده الكومبليكيشن بتاعته، هو احنا قلنا السي او 2 هيزيد، فالسي او 2 لما يزيد هيعمل حاجه اسمها هايبوكسيا، صح؟ فالهايبوكسيا دي هتعمل ايه، هتعمل بريفرال فازو كونستريكشن، بريفرال فازو ايه كونستريكشن للبلاد فيزلز البريفرال. تمام، فلما تحصل بريفرال كونستريكشن البلاد فيزل هيزود الهايبرتنشن، بيعمل سيستماتيك هايبرتنشن وبالمونري هايبرتنشن. طيب الابنيه دي لو زادت عن 10 ثواني هتعمل sudden death، يبقى دي ممكن من الكومبليكيشن. كمان قال لك ان الفازو كونستريكشن والهايبرتنشن لما بيزيد ده هيأثر على الكاردياك، فيعمل حاجه اسمها رايت سايد هارت فيلير وكاردياك اريزمي. فهمتوا؟ طب ايه انفستيجيشن انا بطلب منه، هو بيجي لي يقول لي انا مش عارفه انام، فهقول له ايه، اقول له مش عارف ينام مثلا من ايه، بيقول لك بصحى بلاقي نفسي بتخنق فبصحى، فاقول له بعمل له ايه، مولر مانوفر، عكس الفالزالفا مانوفر. فكان الفالزالفا مانوفر كانت في ايه، في الاستيكن تيوب اوبستراكشن كنت بفتحها، لكن هنا مولر مانوفر يعني ايه، اقول له اقفل مناخيرك وتنفس وتنفس من بقك، يعني خد الهواء من بقك، فتلاقي ان هو صوت النويز ده اتعمل. تمام. كمان بيقول لك في حاجه اسمها راديولوجيكال اكزامينيشن، بعمل له اكس راي عشان اشوف مكان على الهيد والنيك، عشان اشوف الاوبستراكشن هو الناروينج ولا لا، واعمل له سي سي عشان ادايجنوز ايه الحته اللي فيها اوبستراكتد. كمان بعمل له بولي مونوجرافي. يعني ايه بولي مونوجرافي؟ بنيمه في الاوضه دي بنيمه فيها ساعه، بقيس فيها كذا حاجه، بقيس فيها الاي جي اللي هو بقيس فيها اسس للايه، للبرين، والاي سي جي الكاردياك. تمام. والاي ام جي باسس فيها الايه، المصل. تمام. طيب وكمان بشوف الاكسجين ساتوريشن من خلال البلس اوكسيميتر، وبشوف الاي موفمنت، وبشوف الاورال والنيزل اير فلو، بعمل ريكوردنج للسنورنج. تمام. طب انا بعالجه ازاي بقى؟ بعالجه تريتمنت اللي هو الاوبستراكتيف سليب ابنيا ده من خلال كذا حاجه. هو تخين، اقول له خس، يبقى ويت ريدكشن. تمام. طيب كمان اقول له ايه، هو مثلا دايما هو ليه بتحصل السنورنج بالذات وهو نايم؟ لاني السنورنج يا شباب بيحصل بالليل بالذات، عشان هو ايه، عشان بيحصل هايبوتونيا في المصل، فانا اتجنب السيداتيفز، ان السيداتيف هتزود لي الهايبوتونيا، الكحول نفس الكلام، الناركوتكس نفس الكلام. ماشي. طيب بقول له ايه، سليبنج على اللاترال بوزيشن، يعني نام على جنبك، ما تنامش على ظهرك، لان انت هتنام على ظهرك الطنج بتاعك هيرجع لورا، فبالتالي هتقفل الفارنكس فارنجيال كافيتي اكتر. تمام. طيب في اعمل له حاجه اسمها السي بي اي بي كباب. تمام. السي بي اي بي ده continuous positive airway pressure، يعني ايه، هي دي بركب له زي جهاز اكسجين كده عشان يافويد الاراوزل دي. تمام. والابنيه يعني.
طيب بس دي مش يعني حاجة مش sufficient او مش كويسة في ان هي مش بتخلي في expiration. هي دايما inspiration دايما بياخد اكسجين بس. تمام. طيب انا بعالجه سيرجيكال ازاي؟ بعالج السبب بقى بتاع الاوبستراكتيف ده. لو هو مثلا في ادينويد سده، تونسل سده، فبعمل ادينويدكتومي، بوليبكتومي لو قافله النيزل. لو في سبتال ديفيشن بعمل سبتوبلاستي. لو في تربنت مثلا هايبرتروفاي بعمل ايه؟ ريدكشن للهايبرتروفاي تربنت دي. طيب لو مثلا اليوفيلا او السوفت بلد او التونسل كبيره بعمل حاجه اسمها يو بي بي بي. اليوفيلا بشيلها. السوفت بلد بشيل حته منه. تونسل برضو بشيلها، وده كله بيتم بالليزر يعني. تمام. بشيل البلاتاين تونز. طبعا احنا قلنا ان الماندبل بتاعته بتبقى طالعه لقدام، اسمها طالعه لورا، قصدي راجعه لورا، اسمها مايكرو جنيسيا. بروح عامله له انتيرو ادفانسمنت للماندبل دي. تمام. انتيرو ادفانسمنت ان انا بدفعها لورا، بكسر البيز بتاعتها او الجنب بتاعها، وبضيف لها بون كده او بتاع، بعمل لها ادفانسمنت. تمام. طيب بعد كده اخر حل انا بلجأ له لو مفيش حلول نافعه معاه. اخر حل اللي هو ايه؟ اللي هو التراكستومي ان انا بعمل تراكيه كده عشان يبقى عنده ريسبيريشن كويسه، ولكن الابر ايروي هو كده كده مقفول. تمام. طيب دي بقى بيقول لك ايه؟ ده بيقول لك الانتيور ادفانسمنت اهو. بصوا ده المندبل كان راجع لورا ازاي. تمام. هنا انا ضفت له حته بون فطلع لقدام تاني، عملت له انتيور ادفانسمنت. طيب الادينويد بقى تعتبر سبب لما بتكبر هايبرتروفي ليها، سبب من اسباب السنورنج والستراكتيف سليب ابنيا. فالهايبرتروفي للفارنجيال تونسل سفشنت انها تبروديوس سيمتومز. مهمه جدا ان هي الادينويد لما يحصل فيها هايبرتروفايد لازم تكون كافيه الهايبرتروفايد دي انها تدي سيمتومز وتعمل كومبليكيشن. تمام. بتحصل اكتر موست كومن نيزوفارنجيال سويلنج هي الادينويد، بتحصل اكتر في التشيلدرن. تمام. طيب سبب ليه بيحصل فيها هايبرتروفايد؟ بسبب ريكارنت upper respiratory tract infection. معظم الادينويد يا شباب اللي هي دي بتكون كبيرة في الاطفال، ولما بنكبر بحجمها بيقل، بيحصل فيها اتروفايد. طب ايه السيمتومز بتاعتها؟ الادينويد لما بتكبر يا شباب بيحصل ان بتقفل النوز، فبتعمل حاجه اسمها نيزل اوبستراكشن. وطالما النيزل اوبستراكشن بيكون معاها نيزل ديسشارج. نيزل اوبستراكشن لما بتقفله فبضطر ان انا اتنفس من بقي، فبتعمل حاجه اسمها ماوث بريدنج. النيزل اوبستراكشن لما بتقفل بالادينويد الكلام بيطلع زي ما يكون مخنف. تمام. بيعمل حاجه اسمها هايبو نيزاليتي. الحروف اللي بتطلع مش بتكون كافيه، او مش بتكون بتحس انها مكتومه كده، مش عارفه اطلع الكلام. حاجه اسمها هايبو نيزاليتي. الاطفال الصغيره لما يكون عندها ادينويد هايبرتروفي لما بيجي يرضع من مامته بيبقى طبعا هو المفروض بيتنفس من بقه حاجه اسمها ماوس بريزنج. هو لما بيجي يرضع من مامته بيتحس بيقفل الماوس، فبالتالي مش بيعرف يرضع، فبيبقى عنده حاجه اسمها difficult suckling في الانفانت. طبعا الادينويد ده سبب من اسباب السنورنج والاوبستراكتيف سليب ابنيا، لانها بتقفل النيزل اوبستراكشن والفارنجيال اوبستراكشن، فبتعمل سنورنج. طبعا الاوبستراكشن بيكون معاها ديسشارج. طبعا قفلنا فعمل ميكويد او ميوكوبيرن ديسشارج بسبب ان الكوينه اتقفلت. طيب الديسشارج او الميوكاس ده يا شباب لما بيزيد بيعمل irritation في السكن. فالسكن بيحصل فيه irritation بيعمل حاجه اسمها اكسكريشن للنيزل فيستيبيول، بياكل في الجلد بتاع النيزل فيستيبيول والابر ليب. طيب الميوكاس لما بيزيد تمام بيعمل حاجه اسمها جامي ايج وايت، يعني اكنها ماس كده شبه البيضه. وبيكون الطفل اللي بيكون عنده ادينويد هو نايم بالليل، بيبقى نايم مثلا بيبقى عنده الباسج بتاع الاير، او الادينويد بتقفل الاير باسج، فبيبقى عنده نكتورال كف، بيفضل يكح لانه هو مخنوق. تمام. اللارنجيسماس ستريدرز يعني ايه؟
يعني بيكون عنده صوته حاد. صوته حاد ليه؟ صوته حاد لان الاوبستراكشن بتاع الاير واي حصل او حصل عمل اللارينكس اسبازم، فلما قفل اللارينكس او عمل لها اسبازم عمل حاجه اسمها ستريدلس، وبرضه عمل جاسترو انتستينال ديستربنس زي اللوس الابيتايت والمورنينج فوميتنج. دي من السيمتومز بتاعه الادينويد. طب ايه الساينز؟ انا بروح شايفه بالبوستيرو راينوسكوبي الادينويد. البوستيرو راينوسكوبي ده جهاز كده او حاجه بتشوف اخر النوز خالص، فبشوف الادينويد هايبرتروفي. وبتبقى يعني حاجه ديفيكولت قوي استخدامها دلوقتي لان اتطورنا خالص، فبقينا نستخدم اندسكوبيك اكزامينيشن، ودي اهم حاجه. ممكن اعمل له بالبيشن فبلاقي ان هي بينفول، لو عملت له على الادينويد كده بالبيشن هتوجعه. طب الانفستيجيشن طبعا انا هقول له هطلب منه اكس راي. هطلب منه اكس راي عشان اشوف الاير واي اوبستراكشن، وعشان اشوف الادينويد هايبرتروفي. الادينويد هايبرتروفي تمام، فدي بتوضح الادينويد هايبرتروفي، واللونج ارو ده بيوضح الاوبستراكشن او الناروينج بتاع الاير واي. طب ايه الكومبليكيشن؟ طبعا احنا قلنا الادينويد لما يحصل فيها هايبرتروفي سبب من اسباب الاوبستراكتيف سليب ابنيا والسنورنج. بس الاوبستراكتيف سليب ابنيا زي ما احنا قلنا بالظبط، ديورنج السليب هيبقى ريستلس، وديورنج الداي هيبقى مش نايم كويس، هيبقى عنده هيدك وامبيرد كونسنتريشن زي بالظبط الاوبستراكتيف سليب ابنيا. مش هنقعد نعيدها بقى عشان ما نطولش الفيديو. وبقى بيقولك ان الادينويد دي ممكن تعمل كومبليكيشن زي الديسندنج انفكشن. يعني ايه ديسندنج انفكشن؟ يعني هتروح على الاير بسبب انها قفلت الستيكن تيوب، فتعمل سكريتوري اوتايتس ميديا، وهتعمل الاكيوت اوتايتس ميديا. كمان على الريسبيراتوري هتروح اللي تعمل راينايتس، هتعمل ساينوسايتس، فارنجايتس، لارنجايتس، برونكايتس. الناس اللي عندهم ادينويد هيكون عندهم ادينويد فيشيس. يعني ايه ادينويد فيشيس؟ يعني النوز بتاعتهم هتبقى بنشد نوستريل. تمام. البق بتاعهم بيبقى ماوس بريزنج، دايما بقهم مفتوح. الابر ليد قصدي هتبقى ابر ليب هتكون شورت قصيره، وعندهم ضب كده اسمها ابر انسايزر، بروترودنج ابر انسايزر. والكليفت بلد هيبقى هاي ارشد بلد، والماندبل بتاعهم راجع لورا اسمها ريسيدنج ماندبل. وعندهم ايدوت اكسبريشنال لوك او اباثيتك لوك، يعني اكنهم نظرة العته على وشهم. ليه؟ لاني الادينويد لما يحصل فيها هايبرتروفي فهتقفل الاير واي، فهيتنفس من بقه، فالانسايزرز هتبرترود اللي قدام. فدي 6 او 7 سيمتومز الادينويد فيشز. بعالج الادينويد ازاي يا شباب؟ بعالجها بالادينويدكتومي اوبريشن. ده لو في هايبرتروفي عامله سيمتومز وعامله كومبليكيشن. تمام. طبعا الادينويدكتومي دي عمليه بعمل فيها كيورتج، بكحت الادينويد. بصوا بيكحتها ازاي، شايلها من تحت كده بكحتها. تمام. الادينويدكتومي اوبريشن بيبقى طبعا اكسجن الهايبرتروفايد ادينويد او فارنجيال تونسل. بتبقى بس في الهايبرتروفي بتبقى يعني بستخدمها مع الهايبرتروفي الفارنجيال تونسل اللي عامله سيمتومز بس او كومبليكيشن. لكن بتجنبها في بتجنبها في الاي بي سي. ايه الاي بي سي دي؟ قالك كونترا انديكيتد في الاكيوت ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، والبي البليدنج، والسي هتكون الكليفت بلد. طيب وفي حاجه كمان uncontrolled systemic disease. فقالك الابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن لازم استنى عليها 3 اسابيع عشان تخف، افويد فيها. تمام. طيب والكليفت بلد والبي البليدنج، لو عنده بربر، عنده لوكيميا، عنده هيموفيليا، لازم استنى عليه او ما اعملوش اصلا ادينويد لان هيحصل له بليدنج. طب الكليفت بلد، لو الكليفت بلد بتاعه مشقوق، تمام، فبالتالي الكليفت بلد بتاعه مشقوق، فالادينويد لما كبرت قفلت الكليفت بلد ده. تمام. فمنعت ان الاكل لما يدخل او الميه لما تدخل تمنع انها تروح من خلال النوز وترجع من خلال النوز. فالادينويد انا لو هشيلها هعمل حاجه اسمها فيلو فارنجال انكومبتنس، الاكل والميه يخرجوا من خلال النوز. فانا لو واحد عنده هايبونيزاليتي وانا حابه ان انا اشيلها، اروح شايله حته منها بس من النهايه، يعني من هنا مثلا كده الحته دي ماشي، اروح شايلاها، لكن ما اشيلش الحته اللي سد الكليفت. تمام.
طيب الانكنترول دايابيتس طبعا بتجنب فيه عشان الكومبليكيشن والبليدنج، فهمتوا؟ طيب الانستيزيا بقى لازم اديله جنرال انستيزيا. طب اعمل لها تكنيك ازاي؟ التكنيك بتاعها بيكون كيوريتج. قال لك باص ذا ادينويد كيوريت بيهايند السوفت بلد، ادي الكيوريت بتاعها، تمام. بروح شايله الادينويد ماس ومشيلها، بحط مكان الاوبريشن دي نيزل باك. النيزل باك بسد بيها الايه البليدنج، بسد بيها البليدنج لمدة ربع ساعة عشان ما يحصلش بليدنج. طيب ايه بقى البوست اوبراتيف كير والكومبليكيشن؟ هناخدها في التونسل. البوست اوبراتيف كير هي زي التونسيلكتومي بالظبط. انا بعمل ايه؟ قالك ان انت قبل العمليه المفروض ان احنا بنعمل لهم انتيوبيشن، يعني بنحط لهم زي تيوب كده جوه الاير واي، الريسبيراتوري اير واي عشان يقدر يتنفس، تمام. طيب بعد العمليه دي لازم اشيل التيوب دي، بس اشيلها بعد ايه؟ بعد ما يحصل كف ريفلكس او سوولنج ريفلكس، تمام. طيب عشان امنع ان هو ينهلت البلد او الفوميتس، تمام. طيب تاني حاجه بنيمه، البوزيشن بتاعته بتكون ايه؟ لاترال بوزيشن، بيكون نايم على جنبه وتحته مخده كده عشان وراسه ميله واطيه عشان ايه؟ يمنع ان البلد اي بلد خارج يخرج على بره، او يمنع ان هو ينهلت البلد او الفوميتس، وكمان يمنع ان هو يرجع ينام على ظهره، او يمنع ان هو يرولينج البيشنت، يعني ينام، يعني يرولينج البيشنت اون هيز فيس او الباك بتاعه يتقلب على ظهره او على ايه؟ على وشه. طيب كمان بيقول لك بعمل له اوبزرفيشن لحاجتين، الريسبيراتوري والبليدنج. فالريسبيراتوري اوبستراكشن قال لك بيحصل بلوش ديسكالريشن، لو حصل بلوش ديسكالريشن لللب بتاعته، او حصل نويزي بريزنج، يعني زي شهقة كده، اتنفس بصوت، فدي لازم اتدخل في ساعتها لان ممكن يحصل اوبستراكشن فيه، تمام، في الريسبيراتوري. طيب كمان البليدنج، يعني ايه البليدنج؟ قالك اشوف الساين اوف بليدنج، لو لقيت العيان دايما عمال يبلع كده، هو بيبلع بلاد، فالبلاد ده بيعمل يزود البلس ريت وبيقلل الايه؟ البلاد بريشر. كمان لو هو فوميتنج للدارك بلاد او سبيتنج للفريش بلاد، تمام. طيب قالك ايه بقى بعد العمليه اللي هي التونسيلكتومي بالذات؟ بياكلوهم ايس كريم، ده بيكون سيمي سوليد، عشان وكمان عشان يقفل الايه الفاز، يعمل فازو كونستراكشن للبلاد فيزل، يقلل البليدنج، فهمتوا؟ دي البوست اوبراتيف. طيب الكومبليكيشن، وبديله ميديكيشن انتي بايوتيك وانالجيزي، تمام. ايه الكومبليكيشن بتاعته؟ قالك ان الكومبليكيشن بتبقى اي اتش اي ار اي، تمام. اي يعني انستيزيا، والاي هتكون incomplete removal، والاتش hemorrhage، والاي infection، والار respiratory obstruction، والاي هتكون injury، تمام. فالكومبليكيشن للانستيزيا ممكن اديله انستيزيا وتكون الانستيزيا دي هو حساس منها فيحصل له انافلاكتيك شوك. الانستيزيا دي ممكن تبقى ساكسنايل كولين، تعمل ابنيا، تمام، وممكن تعمل كاردياك ارست، فهي الانستيزيا ممكن ليها كومبليكيشن. طيب الاي التانية وهي الانجري ممكن يبقى فيه انجري في التيث او انجري في السوفت بلد. هو وانا بشيل الادينويد مثلا رحت ايه معور سنة او اتخلعت معايا، والسوفت بلد ممكن اكون عورته. طب الاتش الهيموريدج هيموريدج ده ممكن يكون برايمري، ممكن يكون رياكشنري، ممكن يكون سكندري. البرايمري بقى، البرايمري هيموريدج بيكون في وقت العمليه، الهيموريدج في وقت العمليه. طب ايه السبب؟ ان انا البيشنت اللي عملته العمليه ما كانش كان باد بيشنت، يعني ايه؟ كان عنده بربرة، عنده لوكيميا، عنده هيموفيليا، كان من الكونترا انديكيتد، تمام. طيب او ان السيرجن اصلا انا عملت انكمبليت ريموفال، ما شلتش الادينويد كلها، تمام. فانا بعالجها ازاي؟ ان انا بعمل لايجيشن للبلاد فيزل ده، وبعمل له دايثيرميا بكويه، تمام. طب الهيموريدج التاني رياكشنري هيموريدج بعد العمليه في خلال 24 ساعه منها،
تمام. بسبب ايه؟ بيقول لك ان طبيعي انا بدي الانستيزيا في بعض انواع الانستيزيا بتعمل هايبوتنشن. تمام. بعد ما العيان بيفوق من الانستيزيا فبيحصل له ايه؟ بيرجع للنورمال تاني. فالنورمال بلاد بريشر ده ان هو بيزيد البلاد بريشر، بيكون مثلا في بلاد كلوتس صغيره. تمام. بيكون مثلا بيكون مثلا عنده عملت لايجيشن للارتري ولا حاجه بس انكمبليت او سليبري. تمام. او لوس لايجيشن. فالبلاد بريشر وهو بيزيد راح ايه؟ راح مفتته وعمل رابشر ليه، فبالتالي حصل بليدنج. انا بعالجه ازاي؟ بعمل له بضغط عليه لوكال هيموستاتيك ميجر، بضغط عليه عشان اسوي البلاد عشان اسوي البلاد بريشر، يعني اعمل بريشر عليه عشان اوقف البليدنج. طب لو فشل كده اروح ايه؟ عامله ري انستيزيا واعمل لايجيشن للبلاد فيزل. تمام. طب السكندري بقى، السكندري بعد العملية في خلال 5 ل10 ايام. تمام. ده بيحصل بسبب السكندري انفكشن اللي هي الوند انفكشن. طب بديله انتي بايوتيك، بديله سيداتيف، بديله لو فشل ده كله بديله انتي بايوتيك عشان اقلل الانفكشن، بديله سيداتيف مهدئات. لو فشلنا بعمل ري انستيزيا. بس يا شباب ان الانفكشن دي بتعمل نيكروزس في التيشو، بتعمل نيكروزس في التيشو. تمام. فالنيكروزس التيشو دي حصل فيها نيكروزس، فاروح عامله ايه جوه التيشو اللي حصل فيه نيكروزس ده؟ اروح حاطه نيزل باك. النيزل باك ده بيبقى عليها اوينتمنت فيها انتي بايوتيك. واروح عامله ايه بقى؟ اروح عامله سوتشر كده، يعني سوتشر او لايجيشن او سوتشر للتيشو، بس اللي هي الهيلثي تيشو، عشان اقفل عليها. اقفل ايه؟ اقفل عليها فقلل البليدنج. تمام. فاحنا خدنا كده الانستيزيا، وخدنا الايه؟ الانجري، وخدنا الهيموريدج. هناخد الانفكشن. الانفكشن دي بتبقى ايه؟ قال لك ووند انفكشن، سكندري انفكشن. قال لك بارا فارنجيال ابسس، برونكايتس، برونكونيموني، سب اكيوت اندوكاردايتس. طب سكندري انفكشن وعرفناه. طب البارا فارنجيال ابسس قال لك ايه؟ قال لك في التونسل بالذات في كده بين التونسل بيد وبين التونسل نفسها في زي ما تقول اللي هي البريتونسيلر سبيس، بريتونسيلر سبيس. السبيس ده هيحصل فيه سكندري انفكشن. فالانفكشن دي ممكن تروح على لاترال تعمل بارا فارنجيال ابسس اللي هي دي، تروح ورا تعمل ريترو فارنجيال ابسس. فهمتوا؟ ممكن الادينويد دي تنزل على البرونك تعمل برونكايتس، برونكونيمونيا. تمام. ممكن تروح على الهارت تعمل اندوكاردايتس، بس ده لو عنده روماتيك فيفر. لو انكمبليت ريموفال انا ما شلتوش كله فيحصل برايمري هيموريدج. تمام. في وقت العمليه او انفكشن للريمننت. تمام. اخر حاجه الريسبيراتوري اوبستراكشن. الريسبيراتوري اوبستراكشن المفروض ان انا بشيل بعمل اكستيوبيشن، ما عملتش اكستيوبيشن فراح البلاد نازل. فالمفروض ان انا بعالجه ازاي؟ بعمل سكشن للبلاد. تمام. طيب كمان قال لك الطنج المفروض ان انا بنيم العيان بعد العمليه لاترال بوزيشن، لا نيمته على اللاينج بوزيشن على ظهره. فايه؟ فالطنج رجع لورا، اروح عامله علاجه بقى ان انا اعمل بول للماندبل فورورد. تمام. طيب انهاليشن مثلا هو انهيل للبلاد وانهيل للفوميتس، اروح عامله برونكوسكوبيك ريموفال، بعمل سكشن ليهم او بايه؟ بعمل برونكوسكوبيك ريموفال ليهم. تمام. طيب بعالج ده كله ازاي؟ بعالجه بان انا بعمل لوكال وسيستميك كورتيكوستيرويد. لوكال وسيستميك ايه؟ كورتيكوستيرويد. كده الحمد لله احنا خلصنا الشابتر الرابع اللي بعنوان السنورنج والابستراكتيف سليب ابنيا. خلينا نراجع سريعا يا شباب. قال لك السنورنج والابستراكتيف سليب ابنيا في الطبيعي بيحصل ايه؟ تونيك دايليتور اكتيفيتي. طيب ده الطبيعي. السنورنج بيحصل نويزي بريزنج ديورنج سليب، ده صوت مزعج يعني بيشخر. فقال لك بيحصل ايه؟ نارونج بسبب نارونج في النيزل اوبستراكشن والفرنجال اوبستراكشن. طيب السنورنج اسبابه هو نفس اسباب الايه؟ الاوبستراكتيف سليب ابنيا. قال لك في الاثنين بيحصل نيجاتيف بريشر، في النيجاتيف بريشر بتعمل كولابس، بس الكولابس في السنورنج بيبقى بارشال، لكن في الاوبستراكتيف سليب ابنيا بيبقى كومبليت. تمام. طيب قال لك الاوبستراكتيف سليب ابنيا بيكون معاها سنورنج ماشي عادي، بس حصل كومبليت اوبستراكشن فعمل ابنيا، عمل اراوزل. تمام. طيب ايه الكلينيكال بيكتشر بقى؟ كلينيكال بيكتشر قال لك during السليب حصل سنورنج، حصل اوبستراكتيف سليب ابنيا زي ما قلنا. البيشنت عنده ايفورت في ريسبيراتوري ايفورت. تمام. في ريسبيريشن بيبقى طبعا during الداي بيبقى يعني عنده هيدك، عنده امبيرد كونسنتريشن، الكلام ده كله.
طيب ايه الكومبليكيشن؟ طبعا بسبب الهايبوكسيا عمل هايبرتنشن في البلمونري والسيستميك، وعمل هارت فيلير وسادن ديس. طيب عمل كاردياك اريزما كمان معاهم. الانفستيجيشن بيعمل حاجه اسمها مولر مانوفر. يعني ايه مولر مانوفر؟ يعني ده اتحقق من ان هو عنده سنورنج ولا لا. بقفل النوز وبقول له انسباير من خلال الماوس، بعمل راديولوجيكال اكزامينيشن، وبعمل له بولي مونوجرافي، واحنا قلنا الكلام ده كله. بعالجه ازاي؟ بعالجه كونفرستيف. بعالجه كونفرستيف ازاي؟ اقول له خس، اقول له ما تاخدش سيداتيف، اقول له نام على جنبك، اقول له اعمل له سي بي اي بي، وطبعا سيرجيكال بشيل الحاجه المسببه لكده، واعمل له يو بي بي بي. تمام. بعمل له انتيور ادفانسمنت لو عنده مايكروجنيسيا، بعمل له تراكستومي لو هو ده اخر حل عندي. الادينويد بيحصل فيها هايبرتروفي، دي بتعمل السنورنج، بتعمل obstructive sleep apnea، بتحصل اكتر في التشيلدرن بسبب بتحصل هايبرتروفي فيها بسبب الابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. طيب بتعمل نزل اوبستراكشن، والاوبستراكشن مع عدد السورس، وبتعمل والاندوسكوب اهم حاجه او ذا بيست في ان انا بعمل له ساينز عشان اشوف عنده هايبرتروفي ولا لا. قلنا الكومبليكيشن اوبستراكتيف سليب ابنيا زي ما قلنا فيها، وكمان بيبقى فيه ديسندنج انفكشن. الادينويد فيشز بيكون زي ما احنا قلنا 7 حاجات بالظبط. التريتمنت الادينويدكتومي، تمام. وطبعا انديكيشن في الادينويد هايبرتروفي اللي بتعمل سيمبتومز وكومبليكيشن. لوكال كونترا بتعمل كونترا انديكيشن ليها اي بي سي، ومعاها ان كنترول سيستميك ايه دايابيتس ميليتس وانيميا. طبعا بدلها جنرال انستيزيا، بعمل لها كيوريتيف في التكنيك. والبوست اوبراتيف زي ما قلنا اللي هو الاكستيوبيشن والبوزيشن الاوبزرفيشن للريسبيريشن واوبزرفيشن للبليدنج. وطبعا الكومبليكيشن بتاعتها والميديكيشن. والكومبليكيشن بتاعتها ان انا بيبقى في جنرال انستيزيا، ممكن تعمل كاردياك اريست، ممكن تعمل انافلاكتيك شوك. طبعا الريسبيريشن اوبستراكشن، لو في ساينوزس، لو في ساينوزس، او لو في اللي هي بتاعه الاسترادلز اللي هي صوت البريزنج دي، نويزي بريزنج. والهيموريدج برايمري سكندري اكشنري، وقلنا علاج كل واحد فيهم. وطبعا ممكن طبعا الكومبليكيشن برضو قلنا اللي هي اي ار اي واتش اي. تمام. وعلاجهم في الاخر الكومبليكيشن بدلهم كورتيكوستيرويد لوكال وسيستم. كده الحمد لله خلصنا الشابتر الرابع اللي بعنوان السنورنج والسليب ابنيا. يا رب تكونوا فهمتوا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.